شروق، حاجه عملتها وانت كاتبه ورق؟ هو انت مش هخبطها ورق ليه؟ انت بتبوظي الورق ليه؟ انا رحت حفله مريم صالح، الهايب طلعت اسكندريه، شيشت اول مره، رجعت على المطار الساعه 8، وبعدين الساعه 9 كنت في امتحان الثانويه عامه كيمياء وجبت 48 من 50. سقفه كبيره يا جماعه. انا كل قبل امتحان كده شيش اضرب واحده اظبط الدنيا كده. شيشه؟ كان عندي كام سنه؟ 16 او 17. والله ما كنت اعرف الشيشه. حلو. مريم صالح من بدري، انت كام سنه؟ 29. مش بنقول كده البنوته خالص. والله ده من ضمن الحفله ان احنا بنفتح كلام بس انا على فكره 29 استني كده، انت مش باين عليك يا عم. جبتها بعرق جبيني والله يا فتوح.